نحن ما لازم نسكت. إذا كل واحد بهالبلد بده يهرب من ظلم العصملي، إيه ما بيصفى حدا عمي. بواب الريح يوميا خلال شهر رمضان المبارك 3:45 بعد الظهر على LBCI وال LDC.